هذوك السوتيانات اللي هضرت لكم البارح عليهم بنيت بهم شجرة اليوم. اسمع كاع اللي قال لك Mad Max pervers، غادي اليوم نعطيهم الحق. انتم على بالكم راح يقودوا من عندي، فهمتوا؟ donc voilà، بنيت الشجرة تاع السوتيانات. هذا هو كان الهدف تاع les سوتيانات اللي وريتهم لكم البارح في اللوطو. باقي هنايا مازالت الرام تاعهم. راهم partout وما تخرب. c'est.